بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم بوصفة الأرز على شكل سلطة على طريقتي الخاصة. أول حاجة نديروها نحكم الأرز حوالي كأس أو كأسين، نغسلو مليح مليح بالماء واحد زوج مرات ولا حتى يتنحالو النشا تاعو، نديرو يغلي نص طياب، ومن بعد نصفيه من الماء تاعو، نشلو باش يروح له النشا. من بعد نحطو في كسكاس باش نخليه يقطر لي مليح بالماء هذاك، ومن بعد نحطو يفور. طبعا نقطع معاه حبه بطاطا متوسطه ونخليه يفور. ثاني حاجة نديرها نروح للدجاج تاعي نقطعو كروات صغار des petits dés ونحطو يتقلى، ونزيد عليه فلفل كحل وفلفل عكري وتوابل الدجاج. نخليه يتقلى لي مليح حتى يدي لي تحميره، ومن بعد نحيه نديرو à côté. نقبض الجزر، زوج حبات تاع جزر ولا ثلاثة متوسطين، نسكرفجهم نقليهم فوق في المقله. ندير شوية زيت ونقليهم في المقله، ومن بعد كي يتقلى لي مليح نحكم الروز تاعي بعد ما فار مليح يكون طابلي، اني نحط عليه الجزر هذاك اللي قليته، ونزيد عليه الدجاج هذاك اللي قليته من قبل ثاني. كما راكم تلاحظوا ما حطيتش الزيت كامل في الارز تاعي، اكتفي برك بالزيت الموجود اللي كاينه اللي قليت فيها الجزر واللي قليت فيها الدجاج، نخلط بها الارز ونزيد عليهم fromage râpé ونخلط كلش مع بعض. نخلطهم مليح حتى يندمجوا المكونات، وهذه هي النتيجة النهائية اللي تحصلت عليها.